طعمه من ذهب اليوم، ظهر لي الاحباء نادي الرياضي الافريقي. بها هدف هذا يخلينا على البال، ان شاء الله نكونوا مقابله جاية ضد النجم الرياضي الساحلي خير من هكا ونجسموا ونمركيو ان شاء الله، ان شاء الله تروح l'Étoile نمركيو. انت من ال vue من البنك الاحتياط في اول مباراه، ما حسيتش بنزرت كاسحه شوية اليوم اللي كبست برشا النادي الافريقي قبل ما تهبط انت، قبل ما تعادل؟ خاطر الافريقي اللي نهب بالحق كان في ربع ساعة الاخرى. لا لا، ما مش صحيح، صحيح نحن صحيح عملنا entame de match خايب، mais جارينا المقابله، جينا des occasions، عطاهم بينالتي ما فهمش منها. ما نحبش نلوم التحكيم، اما لعبنا بالقدا كيما قلت لك، entame de match بركة ما عديناش بالقدا. عايشك مراد.